أوقاتكم متابعي طقسكم 24 من مناطق الشرق الأوسط في هذه النشرة الجوية الجديدة لتوقعات الحالة الجوية ليوم غد الخميس. ونبدأ معكم أولا نشرتنا الجوية بتوقعات العواصف الرعدية. نلاحظ معكم تستمر العواصف الرعدية نشطة على الأجزاء الغربية والجنوبية الغربية للسعودية وبعض المناطق الوسطى للسعودية وأجزاء من شمال غرب وغرب اليمن، خاصة المناطق الداخلية ومناطق المرتفعات الجبلية، وربما يكون لدينا بعض العواصف الرعدية المتفرقة في أجزاء من جنوب شرق وشرق سلطنة عمان وبعض المناطق الوسطى الجنوبية من سلطنة عمان. ننتقل معكم الآن إلى توقعات الأمطار. نلاحظ معكم كيفية نشوء هذه الأحوال الجوية غير المستقرة بشكل يومي مع ساعات العصر والمساء، حيث تتكاثف كميات من السحب الركامية الرعدية تعمل على هطول الأمطار على أجزاء من جنوب غرب وغرب السعودية، المناطق الداخلية من هذه المناطق وصولا إلى أجزاء من شمال غرب وغرب اليمن. تمتد هذه الأمطار إلى أجزاء من وسط السعودية، وربما تطال بعض الأمطار المتفرقة أجزاء من جنوب شرق العراق وأجزاء من الكويت وبعض المناطق الشمالية الشرقية للسعودية، وتكون الأجواء مستقرة تماما في بقية المناطق. ننتقل معكم الآن إلى توقعات تراكمي التساقطات المطرية مع ساعات نهار يوم غد الخميس. نلاحظ معكم استقرار تام على الحالة الجوية في مصر وفي مناطق بلاد الشام، ربما يكون لدينا بعض القطرات المطرية الخفيفة مع ساعات صباح يوم غد الخميس على أجزاء من السواحل السورية، لكنها خفيفة بشكل عام، وتستقر الأجواء في عموم المناطق الشمالية والوسطى والجنوبية الغربية للعراق، لكن في جنوب شرق العراق ربما يكون لدينا بعض الأمطار المتفرقة، وفي أجزاء من مناطق الكويت وبعض المناطق الشمالية الشرقية للسعودية، لكن تزداد غزارة الأمطار وحدة الأمطار وقوة العواصف الرعدية على الأجزاء الجنوبية الغربية والغربية للسعودية، خاصة شرق مكة المكرمة، الأجزاء الوسطى والجنوبية لمحافظة عسير، الأجزاء الجنوبية الشرقية والشرقية لمكة المكرمة، بعض المناطق الغربية والوسطى لمنطقة الرياض، كذلك الحال الأجزاء الشمالية الغربية والغربية من مناطق الأراضي اليمنية في غرب صعدة وفي أجزاء من حجة وعمران والمحويت، وربما تطال أيضا الأمطار غرب صنعاء بمشيئة الله تعالى، وربما تطال أجزاء من ريما وبعض مناطق ذمر. ننتقل معكم الآن إلى توقعات الرياح. تستمر نشطة في عموم المناطق الشمالية والوسطى والجنوبية الشرقية والشرقية لمصر، مهبات تتراوح ما بين 30 إلى 50 كيلومتر، كذلك الحال في الأجزاء الشمالية والشمالية الغربية لسوريا وبعض المناطق الجنوبية للأردن وأجزاء من وسط العراق وغرب العراق وجنوب شرق الأراضي العراقية. تستمر الرياح نشطة على فترات، مهبات تلامس 40 كيلومتر في الساعة، رياح أكثر نشاطا على الأجزاء الغربية والوسطى للسعودية بمشيئة الله تعالى، وتعمل هذه الرياح على إثارة الغبار والأتربة. كما تستمر الرياح نشطة في الأجزاء الغربية والجنوبية الغربية لليمن وجنوب اليمن وجنوب شرق اليمن والأجزاء الجنوبية الغربية لسلطنة عمان وصولا إلى الأجزاء الجنوبية الشرقية للسلطنة، وهبات الرياح يصل أقصاها في بعض مناطق وسط وجنوب غرب السعودية إلى حاجز 70 كيلومتر في الساعة، وتعمل هذه الرياح بدورها كما ذكرنا على استمرار إثارة كميات من الغبار والأتربة في شمال شرق وسط السعودية والكويت وأجزاء واسعة من مناطق الأراضي العراقية. تمتد هذه الموجة من الغبار إلى أجزاء من مناطق قطر والبحرين، وتطال أجزاء من الإمارات وبعض الأجزاء الشمالية الشرقية والوسطى والشمالية الغربية والغربية لمناطق الأراضي اليمنية، وينحسر الغبار عن عموم مناطق مصر، وتستمر الأجواء مغبرة على فترات في الأجزاء الجنوبية لمصر، كذلك الحال في الأجزاء الشرقية لمناطق بلاد الشام. ننتقل معكم الآن إلى توقعات الرطوبة النسبية نتيجة الرياح الرطبة السائدة في مناطق بلاد الشام والأجزاء الشمالية لمصر. ترتفع نسب الرطوبة في معظم المناطق الشمالية لمصر ومناطق سيناء وصولا إلى أجزاء واسعة من المناطق الغربية لمناطق بلاد الشام، وخاصة شمال غرب سوريا ووسط سوريا والأجزاء الجنوبية الغربية لفلسطين. يعمل هذا الأمر على تشكل الضباب مع ساعات الصباح الباكر، وتستمر الرطوبة مرتفعة في أجزاء من جنوب شرق اليمن والأجزاء الجنوبية الوسطى من سلطنة عمان وبعض المناطق الجنوبية الشرقية للسلطنة، وترتفع نسب الرطوبة في أجزاء من سواحل الإمارات. ربما يعمل هذا الأمر على تشكل الضباب مع ساعات الصباح الباكر. إذن إلى هنا نصل معكم إلى ختام هذه النشرة الجوية، والآن إلى درجات الحرارة المتوقعة غدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.